بسم الله ما شاء الله. شايفين يا حبايبي طالع طاجن جميل ازاي؟ والله الريحه تحفه والطعم تحفه. لو جربتوا جرع العسل يا حبايبي هتلغوا الخضار كله ومش هتطبخوا غير جرع عسلي. بسم الله ما شاء الله. حبايبي الحلوين السلام عليكم، ورجعت لكم تاني في فيديو جديد من مطبخ ماما الاقتصادي. ان شاء الله يا حبايبي النهارده هنعمل مع بعض جرع العسلي الحادق، مش الحلو يا حبايبي، هنعمل النهارده الحادق ان شاء الله، وهنخلي جزء مع بعض باذن الله هنبقى نعمله حلو مع بعضينا. ده جرع عسل يا حبايبي، انا جالي 2 كيلو من جرع العسل، هستخدم كيلو حادق وده هشيله ان شاء الله، هنبقى نعمله حلو مع بعضينا. الجرع العسل يا حبايبي اول حاجه عندي هنا انا قطعت شرايح كده وشلت القلب من جواه، واللب ده يا حبايبي بص عامل ازاي اللب ده اللي فيه، شلت ده كله، شلت البطنيه بتاعته كلها كده، وشرحت زي ما بنشرح الشمامه او البطيخه، وقطعته مكعبات زي ما انتم شايفين كده يا حبايبي، زي حبه البطاطس او زي حبه الجلجاز بس على كبير شويه، وغسلته تمام التمام ونضفته وهركنه كده هنا. وعملت كمان يا حبايبي بصلتين هنا، بصلتين كبار لان ده بياخد بصل كتير. عملت بصلتين كبار ورفعتهم على النار هنا، بجليهم بمعلقه سمنه او معلقه زيت انت براحتك خالص. ومعايا كمان يا حبايبي عصير طماطم، نص كيلو طماطم عملت عصير اهوت، ومعايا فلفل اسود، ومعايا ملح، وطبعا هيبقى معايا كزبره ناشفه، وصلصه طماطم هاخد معلقه برده عشان تدي لون كده جميل، ومعايا شوربه. ممكن كمان يا حبايبي نعمل بلحمه مفرومه، نعصج اللحمه المفرومه مع البصله ونعمل بيها، ننزل عليها الجرع العسل بتاعنا بعد الطماطم بعد التسبيكه. ممكن يكون عندنا شوربه بط زي اللي عندي دي كده، انا النهارده هعمل شوربه البط يا حبايبي، نزيدها معاه. بس يا حبايبي كميه الشوربه ما تزيدش عليه لان الجرع العسلي بينزل ميه كتير، فما زودش الشوربه. فحمر البصل يا حبايبي دلوقتي لغايه ما تدبل معايا كده، وهنزل عليها بالطماطم وهنشوف مع بعض هنعمل جرع العسل ازاي. والبصله دبلت يا حبايبي معايا هي، هنزل بيها على بصلصه الطماطم مع البصله. بسم الله. وهضيف كمان معلقتين طماطم يا حبايبي كده، معلقتين صلصه طماطم اللي هي جاهزه دي، عشان الطماطم بتاعتنا خضره شويه. مش هنزل الجرع ولا هنزل التوابل يا حبايبي غير لما تتسبخ خالص صلصه الطماطم دي تبقى حمرا كده وجميله معايا. هفصل معاكم يا حبايبي لما تتسبك ونرجع مع بعض ننزل جرع العسل بتاعنا. اتسبكت يا حبايبي الصلصه بتاعتنا اهي، هنزل عليها دلوقتي يا حبايبي بجرع العسل بتاعنا اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. هسيبه يا حبايبي يتسبك شويه مع بعضه كده مع الصلصه بتاعته دي. على فكره يا حبايبي في معلومه، البصل بتاع الجرع العسل دوت لما نيجي نعمله، لو كنا بنحط للطبيخ العادي بصله واحده، الجرع العسل نحط له بصلتين. لازم البصل بتاعه يكون زياده شويه يا حبايبي عن البصل العادي، انا اي طبيخ عادي يعني لو بنحط بصل نحط 2. التوابل يا حبايبي اهي تنزل بيها، واي بهارات عندك انت تحبيها حطيها. في معلقه سكر هنحطها طبعا بس مش دلوقتي، او السكر حسب الكميه اللي هتحطيها. انا ده كيلو هحط معلقه سكر، لو اكتر من كده يبقى هتضيفي سكر زياده. هيغلي شويه ببعض يا حبايبي كده، وبعدين ننزل مع بعض بالشوربه. هنزل دلوقتي يا حبايبي معلقه السكر اهي. بسم الله. معلقه واحده يا حبايبي، سكر خشن عادي خالص اللي بنحل بيه الشاي. وهنزل دلوقتي بالشوربه. الشوربه يا حبايبي مش هضيفها كلها، هنزل كميه بالشوربه بتاعتي، ولو احتاج هضيف. بسم الله. لان هو في كميه ميه وهتنزل معايا برده في الطبيخ بتاعي بالشكل ده كده. هقلب حبه حبه، اول ما هلقاها ينشف معايا اروح ضايفه شوربه تاني. هسيبه كده على النار يا حبايبي لغايه ما يستوي. لو احتاج شوربه زي ما قلت لكم هحط له، ما احتاجش خلاص كده، لان هو هينزل كميه ميه وانا مش عارفه كميه الماء اللي هتنزل ده هتسويه ولا لا. بالشكل ده كده. بدأت تغلي يا حبايبي الحله اهيت كده، هوطي النار عليها هديها وهسيبها مع نفسها لغايه ما يستوي. بس كل شويه والتاني هاجي اقلب فيه علشان لحسن الميه تنشف منه ويلزق منه في قعر الحله. هفصل معاكم يا حبايبي لما يستوي، هنرجع مع بعض ان شاء الله نشوفه مره تاني. يا حبايبي نشوف الجرع بتاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم.
الجرع بتاعنا استوى يا حبايبي بالظبط، خد ربع ساعه يا حبايبي على النار. وما ضفتش على فكره شوربه تاني علشان هو نزل الميه بتاعته ما شاء الله عليه. هوري حبايبي حبه كده، هوريهم درجه السوا بتاعته ازاي في خلال ربع ساعه بالظبط اهو. بصوا يا حبايبي استوى خالص. دلوقتي يا حبايبي انا هعمل ايه؟ انا عايزه اديله لون، هعمله طاجن في الفرن. ممكن تقدم على كده جنب رز بشعريه، جنب مكرونه براحتك خالص، جنب رز ابيض. انا دلوقتي هكبه في صينيه عندي تيفال او سيراميك وهدخل الفرن، هياخد وش كده تحت الشوايه على ما احضر الرز بشعريه ونقدم ان شاء الله يا حبايبي مع بعض. لكن هو كده استوى خلاص. وامشوا على الطريقه دي مظبوطه يا حبايبي. بس ما تنسوش تشتركوا في القناه وتعملوا لايك وشير عشان يوصلكم ان شاء الله يا حبايبي من كل جديد. تعالوا يا حبايبي ندخل الطاجن بتاعنا الفرن كده. بسم الله الرحمن الرحيم. انا كنت هحطه في الصينيه التيفال يا حبايبي ديت، طاسه التيفال ديت بس كبيره على الكميه اللي انا عاملاها، فهستخدم البايركس ده. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. بالشكل ده كده يا حبايبي. بسم الله. هدخل الفرن يا حبايبي ياخد وش بس ونقدم مع بعضينا بالشكل ده كده تحت الشوايه بس يا حبايبي. مش هولع النار من تحت لان زي ما شفتوا وريت حبايبي مستوي تمام التمام ما شاء الله عليه. فانا هديله وش بس تحت الشوايه مش اكتر. ممكن يا حبايبي يتقدم على هذا الوضع، مش لازم وش بس، يعني ايه الوش هيدي طعم حلو كده وريحه حلوه كمان ليه. وخلاص يا حبايبي البايركس بتاعنا طلع من الفرن اهو بتاع القرع العسلي. بسم الله ما شاء الله. شايفين يا حبايبي طالع طاجن جميل ازاي. وعملت كمان رز بشعريه جنبيه يا حبايبي ومخلل الجزر اهو ما شاء الله. حاجه تفتح النفس. امشوا على الخطوات دهيت مظبوطه يا حبايبي. اكله سهله وبسيطه وسريعه وجات مفاجاه كده وعملناها بسرعه مع بعضينا. بسم الله ما شاء الله. والله الريحه تحفه والطعم تحفه. لو جربتوا قرع العسل يا حبايبي هتلغوا الخضار كله ومش هتطبخوا غير قرع عسلي. بسم الله ما شاء الله لانه جميل جدا. وبالف هنا وشفا الحبايبي يا رب.